danced and we cried. الجيش اللبناني عم بيدفع أثمان المغطى السلاح اللي موجود بجبل محسن. ليالي الشمال الحزينة. اجت قالين هلا كل هالالوان. And we laughed. أنا 8 وأنا 14. وخير الكلام ما قل ودل. هلا أنا على الكذب جوهرت. مش مين ما كان بيحملها يعني. اكتشفت إنه مش حلوة، حلوة كتير وكذابة. شفتك بعيني يا كذابة. مشاهد حصرية من هالديو. انت حبيب القلب. مين ما كان بيقدر يعطي بونبوني بيروح معه. طفل صغير مصاب بالسرطان توفى وما قدرت ولا مستشفى تستقبله. كنا رجعنا أحباب. هذا كان تكريم على حياتها وردة الجزائرية. نسيت الدنيا. حديث البلد. ورجعنا الخميس. الخميس 8:45 المساء على الMTV. ستار باي زغيب.